Ça va? Ouais, très bien. T'es sûr? Je suis très content qu'il ait. Coupez! راح يهبلني هذا، راح يهبلني. اخرج مبروك، اخرج اخرج vite. شنو هذا؟ هذا وشنو؟ ها؟ C'est la 13e fois وحنا نعاودو فيها. ديرها لي بالعاني، هذه بوسه ماشي دنيا كبيره. حفيظه وشنو؟ بشويه. مش voilà voilà des manières. وشنو؟ نقول لك الصح الصح، هاد la scène مانيش حاس بيها. كيف ما راكش حاس بيها؟ ما رانيش حاس بيها، على بالك بلي fiancée وما رانيش قادر نخدم هادشي. Fiancée alors la première fois كي عطيت لك تقرا سيناريو ماشي كان عاجبك الحال وقلت لي راني قابل. خلاص راني Tu es un acteur. لا لا، ممثل ممثل مثل normal. وانت راكي قاعده دوكا 10 سنين مع هاد la caméra. À cause de toi خويا، انت اللي درت لي هكذا، قاعده غير نعاودو. قلت لك c'est la 13e fois. او بوسها يا رب، عمرك ما بست في حياتك؟ ها؟ C'est ma vie privée هادي، ما تدخليش روحك فيها. C'est la meilleure. Bon نقول لك حاجه، soit تخدم soit تخرج، d'accord؟ ما تزيدش تطلع لي شويه زبل parce que je suis pas normale. وزيد تانيك هادي جايه من فرنسا وما على باليش، انا حبيت تحط لسانها في فمي. Bien sûr, elle fait de la comédie. حنا واش رانا نديرو هنا؟ نلعبو. هاي تخدم، هاي خاص عليها. ها؟ خلاص حفيظه. نقول لك صح صح، نقول لك صح، انا ما نعاودش نخدم هاد la scène، مانيش قادر، مانيش قادر نعاود نخدم هاد la scène، مانيش قادر، مانيش حاس بيها. خلاص ماكش قادر، صح؟ معليش معليش. ما رانيش حاس بيها. رايك الشخصي. خويا سنينا بلا مع tournage ولا ما نقدرش. engagé نا معاك، ما ديرناش هكا. مع la fiancée تاعك شنو تدير؟ ها؟ بيناتنا. قادر روحك، شبيك؟ واش la fiancée ديالك؟ روحي. إيه، قادر روحك، انا مع la fiancée ديالك. قادر روحك. اخرج اصاحبي. راني خارج. خلاص ما تقلقش، بالعقل راكم مقلقين. خلاص خلاص، خليه يروح خليه يروح خليه يروح. راني رايح. انت رخيص وطحان. انا رخيص وطحان. انا رخيص وطحان، قادر نروح. حفيظه بنتي بنتي حفيظه. زعما réalisatrice دوكا روحي حوسي كاش واحد اخر يخدم لك. خلاص c'est pas à l'aise، خلاص. حفيظه non non، شوف ما تكلمونيش، حاوسوه، ما تكلمونيش، جيبوا لي واحد اخر، حاوسوه. خلاص vous travaillez avec moi، جيبوا لي واحد اخر. On va trouver un autre. Non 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 non, ne touchez pas, lâchez-moi, lâchez-moi. Il ose lever la voix sur moi. Il faut que نروح نجيبوها انا وياك. ما عندناش من بعد راهم تعيط لهم، عباك رايحين يخدموا على العلام، خلصهم وكلهم، on a même pas les moyens, tu vois. كيما بدينا في 2009. Non بصح خلاص تمرميد، انا كرهت شويه تمرميد، خلاص دوكا حابه نبدل، حابه. Ça va? Oui. Merci. T'inquiète pas, tu vas la monter cette pièce. Ouais. Je vais la monter إن شاء الله. ندير كلش باش نطلعها. Je te le jure.